وما جاء في التفسير وكم يقرم يقيم حتى يقصرها وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا معاذ بن عاصم وحسين بن عبد الله بن عباس أبواب التقصير الصلاة بس उस नमाज़ बाद अहकामात ज़िक्र कई दफ़ा कि बस सफर के पहले पहला बमुंस के पसर बस देखिए दो इख्तिलाफ दिनों पर के यह इख्तिलाफ पर के خذت التاريخ إذا مدد قصر سمرة المشكلة ولا التاريخ ولا إسحاق بني نور الأسود يوده कि बंदा नूर लसरोज द इकामत नियत की नमाज बरमुरे या रे हसिया और नूर लसरोज ना कम द इकामत नियत नो बिया बन सफर او दाई बनी बांधे दो लसरोज अगवई वे जियोदे के दो लसरोज de iqamat ya rabia مسافرة الذين كمي ولا سفر لا أي موصل صوبا بشافي مالك مسافرة صلور يوم كده صلور يا ده صلور من زياد نيتركينه وربا أو الذين كمي السفر الإمام أبو حنيفة ده صاحبين بني بينزل الأسرة بيقولك إني بينزل الأشياء بينزل الأسرة زيادة كي نبيع بني قامت أو كذا بينزل الأسرة كمي هذا الصبر مولانا سيف حديث مرفوعية والسلام مش دي كده الصحابة أقاويل مش هذا يو صحابي قول غشتري شهادة بلا غشتري شهادة और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का के सो कोई पिंजल रसूल देते न कम तेरी करे सो कोई दंदुर रस अहम हज्जत दे वाले यो कायदा द तबल हुए यो सरी यो दे के शपथ में आशिम थी और इकामत ये तेरी दी हुई ननुजम सबउदम नदी वाला सबब सहाबों बाजार में के लिए उखले मुहासरा करे شپږ میاشتې په تېرې کړو سبا مې د هغې مطلب دا چې نن به پته شي او سبا به پته شي نن به پته شي او سبا نو که نیت دیني او دا نیت دی چې نن سبا زموږ باندې میاشتې تېرې شوې نو د ټولو په نیت باندې ورسفر دي نو که څوک وایي چې پنځلس ورځې په مکه کې تېرې کړې نو په ایمه ثلاثه او حجت نه دي هغې وایي د نیت اقامت یې نو کې نن زب سبا که څوک وایي نورلسې تېرې کړې دي وایه نو هغې جواب کوي ना मंग हमते जवाब को के इकामत ने देनो द जिहाद द तरीउनन बा इंतजाम बराबर जिदम बदन बजमन बला यो खबर ده پدې هغه دا پدې خو پیښ وکړه دویم دا چې پدې کې دا رخصت د اسقاط ته او رخصت د ترفیع دی رخصت د اسقاط څخه رخصت د اسقاط کې د برکات مکمل ساقط دی او پورا نه که پورا دی او ګناګار دی دا امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ مستق چې په سفر کې دا رخصت دا اسقاط دې سمې وي اسقاط پیژنې چې دا دو ساقط که پورا دی کړل نو خروج وصنع د مصلی فرض دی نو باقي کې تاخير راغی نو سجده سهو او که سجده سهو دی او نکړه نو دم بدل باندې راځي دا قضا بدل باندې راځي که سلور دی پورا کړ قاصد شو ګناګار شي تاخير دی او کله چا د فرض چې هغه خروج په صنع د مصلی ادي رستو نو سجده سهو باندې او کله یو نکړه نو عاده واجب او بلید د ائمه ثلاثه دا رخصت ترفیع دې څه دې لکه ترفیع اسانتیا ده دا اسانتیا لکه د رمضان د روزو مطابق روزي نیولې چې روزي څنګه نه افطار او قضا وکي دا څنګه دې دا رخصت ترفیع دې استعمال ده د تاسانی نو کا سلور ګلان او که سلور اسانی
سالور ولا زي بويجي بخبر داش وسمعنا سيبه داوي دليل سري داوي دليل دا إلا جناح عليه أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا أو إلى جناح فمباح كذا جاء كذا دي مباح كذا ومعلومي كذا قصر مباح استعمل هذا كيف كان كيف جواب ديو كجا خبر آسان والدليل مستقيم موايو كنا لا جناح جسيك فمباح كذا دي بواجب كبر لك أستنن قوي تصعد الصفا والمروة فحقه لا جناح عليه أن يتطوف بهما عايشي فبلوي يسعي واجبا وهذا لا جناح معنا السدى ويقول إباحة بجاب داسي والد لا جناح عليه ألا يتطوف به لا جناح على ذلك واجب كلام ثم لا جناح لا يتفذه الجناح وكذا الصفا والمروة يذكر ذاتي هناك مشي ولا جناح حتى في ذهن كما كنا ذلك ذكر إلى جناح الدلالة سكي إذا صواب بك سلور ولنك لا جناح داري فذهن إذا صواب ذكر والي كمزول دي أغرد خلاص أشبه أغرد أما دليل سري أما كل دليل أبو تيرشي كستات وياني يمضي بين فرد كثورة كاتب يعني كان روانهم ذلك وأول كثير شيء وردت الصلاة ركعتين ثم ركعت الشيء وأقرت صلاة السفر على الفريضة الأولى السفر بنوبة فريضة بعدين وأقرت صلاة السفر على الفريضة الأولى نداد سلور نكام نلي الله أكبر سلور نكام نلي دون أغد وركعتين وزيدت في صلاة الحدث وزيدت في صلاة الحدث ندا بنوي جدا سلورنا كم دي بدا سلورنا كم وينو جاستا او دا سلور كي كي دا بدا سلورنا كم ندي دا دا زور مول دي مخکې منسو دوه رکعاته نو سفر په هغې پاتې شو په حضر کې زیاده نو ته سوال را باندې کولی شي چې هر کله دا فرید اولاد او کم څلورونه کم نه دی نو ولې سلور کوم نو دا ممکن ورته تقصرون وایي دا وایي دا تقصرون په بل بنیاد وایي زیات تر خلک په سفر کې په حضر کې دا سفر کله عالي بریخېږي نو دا خلکو عرف کې دا ده وهم کې دا ده چې دا قصر نو قصر نه دی دا خلکو عرف او وهم کې څه دي چې دا قصر دی نور قصر نه دی دا نو دویم دلیل څه دی دویمه مورد حضرت عمر فاروق رضی الله عنه تاسوي رسول الله مبارک وی صدقه وی کدی پورا کوم څه وی صدقه تصدق الله عباده لا یو صدقه ده چې الله په خپل بندګانو کړی ده فقبلوا صدقته صدقه تصدق الله بها عباده صدقه تصدق الله بها عباده فاقبلوا صدقته الله صدقه قبول کړي وصوره صدقه دو قسمه يوم بما يحتمل التمليك يوم بما لا يحتمل التمليك سمعوا بما يحتمل التمليك بل لقد هذا كتاب صدقه دا ما يحتمل التمليك دا بمالك دارت قبل كتاب بغير كتبنا جنايا بس ما صدقه يو صدقه بما لا يحتمل التمليك لك بدل ما زرو بكل دا وته صدقه کوم دا په تمليك نه دی ورکو دا اسقاط محل يسوي دا نه راځي کله ته ما وایي پتا دا ما کوم زرو به او امه د صدقه کړی او دی وینه در کوم به دا نه راځي به دا ختم شي سبا د قاضي لاله ما وته چې صاحب د دې توغان مخکې ما د صدقه کړی وزرت کړی نو قاضي به ما تسوي ودا اسقاط محل دي دا خپل د برت نه راځي نو چې کوم صدقه بما يحتمل التمليك دا کویږي کنه خرج کیږي او چې کوم صدقه بما لا يحتمل التمليك دا هغه نه راځي نو چې دا دوه رکعات خدای مو ته صدقه کړ دا خدای مو ته تمليك کوي د دې په معنا باندې کې دا خو زمال نه دي څه وجود نه دی دا اسقاط محض دی د اسقاط محض خبره خلاصه
دریم یو بل خبرم پکې ده غدا څومره موده با د قصر څومره مسافت د قصر نو ایمال باور جمالی ټول باندې متفق چې د قصر د پارا ما بین مکه ته وجود کړه 4 برد راغلي دي حدیث مرفوع دي اتصل به فاهمي دا غیر شپږ یا کیلومتر جوړیږي د زمانه کې یا الله پدې راځي او بعد حضرات متفق سفر وي هغه دې سره په حضور پاک ټولې په تلار او پکړې کو حضور ټولې په شپږ کیلومتر او وایو ټولې په منتها نو روان مکه تاو ټولې په منتها نو خبره دې کې چې کوم دی دا امتحان دې روان کوم کو مکه تا نو تل ټولې په یاده دا خپل کلی دا حدود نه کو دي نو قصر بکې بس دا د مونږه درې خبرې شوې او دا د تمام کړې او دې کې سواړه واړه جزئیات باندې پاتې دي هغه ترمذی کې وایو ان شاء الله دوه ورپسې شاء وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابو عوان عن عاصم بن حسين عن عكرمة بن عباس كم يقيم حتى يقصر كم مدة ورپسې شاء قال قام النبي صلى الله عليه وسلم في 19 يقصر فهم الى سافرنا بس ممكن سفر بوضوح للقصر وقضيات وقرى بكو دا شاء دليل في او اسحاق يا دليل ودا فايمو 4 دليل ندي ځکه دوی سوي پیغمبر یو مطلق نور لتاول پای کې استراحت ادا مکی مکرمه د فتح دي چې پیندل لستا د نور لستا استراحت د کلستا دولستا دویم دا چې نه د اقامت په جهادي سفر کې څوک نه کوي نن په زمانه علاقه مکمل فتح شي هم بدونن بدو ورپسې شاه وبه قال حدثنا ابو معمر قال حدثنا بالوارث قال حدثنا يحيى بن ابي اسحاق سمعت انس رضي الله تعالى عنه يقول خرج مع النبي صلى الله عليه وسلم من المدينه الى مكه فكان يصلي ركعتين حتى رجعنا الى المدينه قلت اقمت بمكه شيئا قال اقمنا بها عشرا او بعد وی کې نشتا هغه نور لس په سفر د فتح کې او د الله سره د په سفر د حجۃ الوداع کې لیکن د حجۃ الوداع په سفر کې پیغمبر مبارک مکه کې لږ ماته شوی دی ته دې بیا کوم عرفات نو بیا شابه باب الصلاه بمنى وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا حجت نه جوړیږي دا هغه په یو ځای نه تیری کړو دا سب مینا کې ته مندلفه کې او سب عرفات کې شابه قال اخبرنا ابن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم من ركعتين ابي بكر وعمر ومع عثمان صدر من امامته ومن تمرها عثمان په پورا کول په مکه او عائشه په پورا حضرت عثمان ولی پورا کړی دی دا د خپل امتحان هغه وی د مسلمانانو بادشاہ نو هر وطن د خپل د اقامت ځای هغه بادشاہ شنو هغه چا کو استاد ذاتی ملکیت دی دا خپل امتحان او عائشه بسوي وی د ام المؤمنین نو د هر مسلمان کور زما کور دا حکمت تعبیر دی نو کور استاد مسلمان من حيث الملك نه دی کا زمان کې راځي وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة قال عن ابي اسحاق سمعت عائشة بن ابي رضي الله تعالى عنهم قال صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم ومن كان بين ركعتين هذه حاله جمع يوم لا يرد دشمن ومن اكيد دين سمعوا بك ان خفتم ان يفتنكم الذين كفروا قيل التسباخير لاحترام دين الشباب وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الواحد بن زياد الاعمش قال حدثنا ابراهيم قال سمعت عبد الرحمن بن زيد يسر رضي الله تعالى عنه يقول صلى بنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه بمنى 4 ركعات فقيل في ذلك الله بمسعود رضي الله عنه ثم قال صليت بمنى ركعتين وصليت مع بكر الصديق بمنى ركعتين وصليت مع عمر بمنى ركعتين اربعه كذا سلور قدم فوق قبل كيلوغرام شابدي باب كما من قام النبي صلى الله عليه وسلم في هجته وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابي قال حدثنا ايمان بن علي البكائي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم واصحابه لسنتنا بيده يدخلون في الحج سلور الحج سهر رولا سيدنا يلقون بالحج ورفتوا لك الحج پیغمبر مبارک قارن ذکر قارن عمره وکړي یقینا چې عمره سره حج دی موینا قارن فامرهم ان يجروا عمره فديم وکړي فصل حج عمره ذلك الا من كان مقاتل دعوه ان فلاله ذلك ګور پیغمبر مبارک سنت یې کړی وسلو امر او نصي او بیا کدا وته دي وګوره
Ya, Pak, dia nasab putih, paswar nasab takriban. Udah anak ada suratnya. Siapa? تعقب عطاء عن جابر باب في كم يقصر الصلاة وسلم النبي صلى الله عليه وسلم سفر يوما وليلة وكان ابن عمر بن العاص Di safar teh ya udah Udah mana? Pak orang tasir safar nanti. Ibn Umar Ibn Abbas Quran في أربعة بلاد يو بريج قالوا فرصة عليه. وصول يجوز. شباب أو يو فرصة 3 ميل. مش بالاس مدرب كواسو يجوز. أصل السلبي هنا. هذا هو الدليل. كما جاء. وبه قال حدثنا إسحاق قال قلت لأبي أسامة حدثكم عبيد الله نافع بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال تسافر المرأة 3 أيام إلى ما أو ليش تنتظر التسلبي في علماء جوري شباب. وبه قال حدثنا مسعود قال حدثنا Jadi ada lugat kulit safar dengan safar zaman. Dia biru dari itu. Jadi biru dari itu. Jadi kalau mubarak safar kita sampai dengan dari itu roda jawab. عن عبيد الله قال أخبرنا نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تسافر المرأة 3 إلى معها ذو محرم تابعه أحمد بن المبارك عن عبيد الله نافع بن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا ابن المقبري عن أبي أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر مسيرة يوم ما من كان سفر شبلي. तो मैं कारण तो वलीमा रोज में का सफर केगी खुदा लोगवी सफर दे यानी दाम सफर दे मुझे कम अहकाम शरعيه पर कम सफर मुरतब दिलाना दे शबा أن تصابح مسيرة يوم وليلة ليس معها حرمة دابة ويهم نبي كثير وسفيان ومالك أي مقبوليا أبي هريرة رضي الله تعالى عنهم باب يوسف إذا خرج بقوله وخرج علي بن أبي طالب رضي الله عنه فقصرها وهو يلبي فلما يقيل هذه قبل قال حتى يقولها فإذا كل كلمة حدود نقوة قصر بكي عثمان لو ولا داو مدرسة حد ذكر هذا عثمان لو حدود كده ذكر ولا أكثر ما عندنا مقوارا متينا لكن الذين قوة مقبلين والقورين بس كثير واني لا توصل منهم ما ذلك بس قصر بكي وكذا ترى رسل قصر بكي وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سفيان محمد بن المنكدر من علي بن باكوت مقصر او كل قرون لتذكر اذا حتى وتذكاري فلما قيل هذه الكبرى قال لا حتى ندخلها من داخل شوها وابراهيم بن ميسر بن مالك رضي الله تعالى عنه قال صليت الظهر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينه فما حسب ذي الحليفه هو المنتهى ذو الحليفه نوما وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان الزهري عن عبد عائشة قال رواية الصلاة أول من فرضت ركعتين وقر صلاة السفر وتم صلاة الحضر. هذا تزور فريضة إذا سرور نكم ندي أو كتاب تقصر إلى جواب من التوبة. زهري قال وما بال عائشة تتم في أم تعبير ما تأول عثمان ماذا؟ وذيك نور دلائل وحاشية كذا ما نقدر تفريق وحاشية للرامي أغسوي ذلك هذا عمر حديث لي صلاة السفر ركعتان إذا اشتكنا صلاة السفر ركعتان تمام غير قصر لو كتب هذا عمر قول للمرقصير على لسان نبيكم صلى الله عليه وسلم مرفوش رواه النسائي بسند صحيح بل عن ابن عمر قال السفر ركعتان من ترك السنة كفره نشكريه وقلا السنة مرا سنة مصطلح ندي tapi غمبر كسنة ثابت هنا شكرهم مناشفة عن ابن عباس من صلى في السفر 4 كمن صلى في الحضر ركعتين ده ابن عباس ده موقوف او كتب ده موقوف ده بحكم المرفوع اذا كذلك اخذ دخل ليش وهو قول عمر وعلي وابن عباس وابن مسعود وجابر وابن عمر والثوري او اتمام ده عمر وغيره ده غير جوابنا للطمع اخرى ضعف والفصيح باب يصلي المغرب 3 في السفر وكذا اتوقف المصادقه يعني هو يوضعد وضاغي علينا الى جناحه غير جوابنا ضعف والفصيح وبه قال حدثنا ابو اليمان قال حدثنا وصومتك مكوا الصوم कि आगा मुख्तारा खबर है जगह के दारा ने लेकर पूरा के और पैगंबर मुबारक वसल्लम की मुझे नहीं बोले था उन्हें नहीं बोले सफर के नहीं साबित हो रही कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बंदा सौम कज़ा वगैरह दे मुनिश्ता
itu dia bukan qada ini saja pada dia bagat 2 rakaat qada qiyas ma'al farid dawal basis قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال بني سالم بن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أعدل أوسل في سفر يوم المغرب حتى يجمع بينها وبين العشاء. قال سالم كان عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه يفعل إذا أعدل أوسل وزاد ليس حدثني يونس عن ابن شهاب قال سالم كان ابن عمر يجمع بين المغرب والعشاء بالمزدلفة. قال سالم أخر ابن عمر المغرب وكان استصرف على امرأة سفية. استصرف ثلاث أوقات يعني استصرف كثير زواج يصير كذا مبالغين جلس بمعنى فقلت له الصلاة صلي الصلاة يا الصلاة حاضرة فقال سر فقلت الصلاة فقال سر حتى سال منين ثم تصلى ثم قال هكذا رأيت يصلي العاجل والسير يعني كما سوريا ولا قال رأيت العاجل والسير يقيم المغرب إقامت فيصلي هذا ثم يسلم ثم قل ما يلبس ولي يا وقت ختم فجمع حقيقي وده يلبسوا سبيلا يلبسون إذا ما قام وقت كذي حتى يقيم العشاء ويصلي ركعتين ثم لا يصلي بعد العشاء حتى يقوم وما سقطت سنة في رسول بربانيكا شاب ديوان باب صلاة التطوع على الدواب ثم تقدم ما بيجو نفلك توسعنا pada betul syadiri telepon yusabui التكبير التحريم وقف الله المحكوى المستحب بها واجب أو كذلك حضور علماءنا تدعي استقبال مصدر والاستجابة. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا عبد الله قال حدثنا معمر بن زهير عن الله بن علي رضي الله تعالى عنه عن أبيه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي على راحلته حيث توجهت به. وبه قال حدثنا ابن نعيم قال حدثنا شيبان بن محمد بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي تطوع راكب في غير قبلته. وبه قال حدثنا عبد الأعلى بن محمد قال حدثنا وحيد قال حدثنا في غير القبلة إلى غير القبلة. قال حدثنا موسى بن عقبة عن نافع قال كان عمر رضي الله تعالى عنه يصلي على راحلته ويدر عليها ويخبر أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول لكن تاسو تمادت وحامي خبر کړي وا چې ينزل ويتر بدمه کې تکلیف دا جمله مستریبه ده ورمسيشا ويخبر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعله باب الإيمان إلى الدابة. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن دينار قال كان عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه يصلي بسبع على أهله حينما توجهت به يومي. وذكر عبد الله رضي الله عنه من النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعله باب ينزل إلى المكتوبة. وبه قال حدثنا يحيى بن بكر قال حدثنا ليس بن عقيل عن ابن شهاب عن الله بن عامر بن أبي أن عامر بن أبي رضي الله تعالى عنه أخبره قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأرى الذي يسبحه برأسه أو المشتمل بتسبيحات بجاوة قبل أي وجه توجه لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضى بساعة المكتوبة. وقال ليس حدثني يونس بن شهاب قال سعيد كان عبد الله يصلي على بدين يديه مسافر ما يبالي حيث كان وجهه قال ابن عمر رضي الله عنه وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي على راحلته قبل أي وجه توجه ويوجب عليها غير أنه لا يصلي عليها مكتوبة. ابن عمر يرتب الذي وقد جملة ابن عمر تعارض لشبه. وبه قال حدثنا معاذ بن قتادة قال حدثنا هشام عن محمد بن عبد الرحمن بن ثوبان قال حدثني جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي على أهل دينه المسجد فإذا أراد يصلي المكتوبة نزل فاستقبل القبلة. باب صلاة التطوع عن الحمار. ولد يسدي يبقى شيء غير مقبول له. مبالغ بقول شيء شابه. وبه قال حدثنا احمد بن سعيد قال حدثنا ابان قال حدثنا همام قال اخبرنا انس بن سيرين قال استقبلنا انس بن مالك رضي الله عنه حين قدم من الشام فلقيناه بعين الثمر فلقيته يصلي على حماره ووجهه من الجانب يعني يسار القبله فقلت رايته يصلي لغير القبله فقال لا اني رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبله لم افعله. رواه ابراهيم بن الرحمن عن حجاج بن سيرين عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو الذي تطوع في سفر ثم الصلاه وقبلها أو السفر के सुना तो हुक्म दे बस मत भरोसा ऐसा से सफर हो जब ऐलान करते हुए द सफर द सुन्नत मुअक्कदा हुक्म व सफर के सुनन ज़वाइद नाम है ulama की فقلت تسير والجريدة نمرة بريك أو كشرته गाड़ी द بريك فسخت يخني गर्मी वा بريك کدا چې جمعه ته خلک ګڼ دي او د لارې جمعه ته په جماعت به درې څلورم دي نو کله سنت یې خلکو ته تکلیف پرېږي او کدا سینې نو کولې به تر البته سنت د فجر ته مستثنا کړ هغه اکه د سنت دي
أغا رسول الله مبارك وصفات في جنة مريقين وديت استطلاع وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب قال حدثني عمر بن محمد بن حفص بن عاصم حدثه قال سألت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما فقال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم فلم أره يسبح في السفر قال الله تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. فجر يكري لقوها تبدأ يسبح فقال صحبت فلم أره يسبح في السفر هذا ترى عمر ابن عمر نديري उस बराश में आने करे द सलात दुआ करे दिखन भाई है उस रवान दे बुखारी के में आने करे सलात दुआ करे दिखन भाई कना तो जब दुआ का दवायत के वक्त बसिंग है هذا ابن عمر فلا او ده ابن عمر نبراشي ان شاء الله سنن يكري وقال لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة حسنة وبه قال حدثنا مسعود قال حدثنا يحيى عن عيسى بن حفص بن عاصم قال حدثني ابي انه سمع ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول عمر روايه الترمذي के लिखा हाशिए के लिए रिश्ता और तिरमिजी के रिश्ता और अल्फाज इसरी صليت ما في السفر ركعتين وبعدها ركعتين رابش صليت مع النبي في السفر ركعتين الظهر ركعتين وبعدها ركعتين يقول صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان يزيد في سفر الى ركعتين وابا بكر وعمر وعثمان كذلك ومن تطوع في سفر بغير ظهر الصلاه وقبلها وركع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر ركعتين الفجر ياتي فرض مراد लेकिन रकातैन मुराद आगा सुनन मुराद दी शाबदे وبه قال حدثنا عبد الله قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن ابن ابي ليلى قال ما اخبرنا احد ان النبي صلى الله عليه وسلم صلى على ركن حارين ذكرت ان النبي صلى الله عليه وسلم سنن قبليه بعديه دي عام نوافل मतलब बंदा जी عام नवाफिल की और सुन्नत बहुत कहता बस ये ना के يوم بدر مكة التقى في بيتها فصلى 8 ركعات فرمى حديث صلى صلاة خف منها غير انه يتم الركوع والسجود وقال ليس حدثني يونس بن شهاب قال حدثني عبد الله بن عامر بن ربيعة ان اباه اخبره انه راى رسول الله صلى الله عليه وسلم صبيحة بالليل في السفر على ظهر نوافل سنن قبليه بعديه بس هنا كي ها كيف توجد به وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن زهير قال اخبرني سالم بن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسبح على ظهر الذي بيت كان وجهه براسه وكان ابن عمر يفعله باب الجمع بين في السفر بين المغرب والعشاء وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قاسم ذكر تفصيل ویلے دوبارہ تنشب ویلے فترمذی کی میرا تعارف صبح عمره یا دي چې هغه وی درو درته وجنه کوله کې بیا ودرنه مو وایي دا جاتور نه جمع کوي مراد دا وخت دې په قل ما يلبس بل ان لكم دا به وکړه سو ته وی درنګ به تیر کنو بیا کول شابه عن سالم بن ابي رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول من سيدنا به سيره وقال ابراهيم وتهمان فسيد معلم من النبي كثير على ان يكرم ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاه الظهر والعصر والعصر اذا كان على ظهر سيد ويجمع بين المغرب والعشاء وحسين من النبي كثير محسن وبين الله فجر مسبقين ولا نهب ساسا مسبقين ولا مسبقين او صار ولا نهب اذا فكر وما ذكر ما قام ولا लेकिन जब सूरी जुड़ेगी ना औकात मकरूबा दी मियां के पके औकात मुहम्मदा दी पके मियां के दौर बसेगा عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاه المغرب والعشاء في السفر والذهب وليد بن مبارك ان يحيى عن حفص عن انس جمع النبي صلى الله عليه وسلم باب هل يؤذن او يقيم اذا جمع بين المغرب والعشاء او اقامت شابه وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن زهري قال اخبرني سالم بن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال رايت النبي صلى الله عليه وسلم اذا اجل سير في سفر يوكل صلاه المغرب حتى يقام بينها وبين العشاء قال سالم وكان عبد الله بن عمر إذا عاد لو سير يقيم المغرب ويصلي حتى ثم يسلم ثم قال ما يلبس حتى يقيم العشاء ركعتين ثم يسلم ولا يسبح بينهما بركعة ولا بعد العشاء بسجدة حتى يقيم من جوف الليل وبه قال هذا من دليل شكر سنة ذات يوم الليل حتى فوق كيف كان وبه قال حدثني اسحاق قال اخبرني ابو الزبير قال حدثنا قال حدثنا قال حدثنا رواية أن أنس رضي الله تفاصيل ما بين ذلك من تبقى تفصيل
يشونك حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين هاتين الصلاتين في صفي المغرب والعشاء باب يبكر الظهر إلى العصر إذا انتهى قبل أن تزيغ الشمس فيه ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا حسن الراشد قال حدثنا قتل بن فرادة عن مقيم بن شهاب عن بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انتهى قبل أن تزيغ الشمس وأخر الظهر إلى وبينهما فإذا زالت صلى الظهر ثم ركب باب إذا انتهى بعد ما زالت الشمس صلى الظهر ثم ركب وبه قال حدثنا أبو وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا قتيبة بن فرادة عن عقيل بن شهاب عن انس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا انتهى قبل ان تزيغ الشمس وقال الظهر الى وقت العصر ثم نزل فجمع عليهما فاذا غابت الشمس قبل ان يرتفع الظهر ثم نزل باب صلاة القاعد وبه قال حدثنا وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد بن مالك بن هشام بن عمر بن عائشة رضي الله تعالى عنها وأنها قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته وهو شاك فصلى جالسا وصلى على وهو قيام فشار إليه من يوسف فلما انصرف قال إنما جعل الإمام ليؤتم به فإذا ركع فاركعوا وإذا ركع فاركعوا به قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري بن مالك رضي الله تعالى عنه قال سبق رسول الله صلى الله عليه وسلم بفرس فخرج أو قتل شقه الأيمن فدخلنا عليه نحمده فأتت الصلاة فصلى قاعدا فصلينا قعودا وقال أحمد دليل और जमीन और शाफी से पहले हमारा जो वफात है और याद नहीं कर दशावत है وقال إنما الإمام يتم به فإذا كبر فكبر وإذا كبر وإذا كبر وإذا قال سمع الله لمن حمده فقول اللهم ربنا ولك الحمد وبه قال حدثنا إسحاق بن مسلم قال فلا أبو مبارك قال فلا حسين بن عبد الله بن بريدة عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا إسحاق قال أخبرنا عبد الصمد قال سمعت أبي قال حدثنا حسين عن أبي بريدة قال حدثني عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه بواسير بماري وها قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إن صلى قائما فهو أفضل وما صلى جاء ونفل فرضنا نفلك يا أنا إنسان قادر بي وقيامه شقتها جابت قال هو نسبة القائم وصلى نائما فهو نسبة القائم باب صلاة القائم بالإيمان ما دليل نبيه وصفرام شيء إن شاء الله يصلي القائم مدران فإن لم تستطع فقاعدا فإن لم تستطع فعلى جنب ففرض كالإجابة وبه قال حدثنا أبو ممن قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا حسين بن علي بن عبد الله بن بريدة عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه وكانت المكسور وقال أبو معمر مرة عن عمران بن حسين قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن صلاة الرجل وهو قائم فقال من صلى قائما فهو أفضل ومن صلى قائما فله نصف للقائم ومن صلى نائما فله نصف للقائم باب إذا لم يكن قائدا صلى على جنب وقال أو إذا لم يقدر أن يتحول إلى قبل صلى حيث كان وجهه وبه قال حدثنا قارون إلى عن إبراهيم بن إسماعيل قال حدثني حسين بن مقتل عن ابن بريدة عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه قال كان في أبواسير فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم إسرائيل فقال صلي قائما فإن لم تستطع فقائدا فإن لم تستطع فعلى جنب باب إذا صلى قائدا ثم صح وإذا خفة تم ما بقي أصل من كل صلاة ركعتين قاعدة ركعتين صلاة ثم طاقت اشتا دو پوری کی پولا رسول شي پوری ماتوري پناستو کی ودی پولا او کی پفردو کی نفس کے خیر پروانی وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن هشام بن عقبة بن أبي رضي الله تعالى عنه وعن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها أخبرته أنها لم ترى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي صلاة الليل قائما قط حتى أسلم فكان يقرأ قائدا حتى إذا أراد أن يركع قام فقرأ له من 43 وركع قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن عبد الله بن يزيد وأبي نصر مولى عمر بن عبيد الله بن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة رضي الله تعالى عنها وأم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس فيقرأ وجالس فإذا بقي من قراءة نحو من 30 و40 آية قام فقرأها وهو قائم ثم ركع ثم سجد يقول في ركعة ثانية مثل ذلك فإذا قضى صلاته نظر فإن كنت يقظى فحدث معي وإن كنت نائما استجاع كتاب التهجد بسم الله الرحمن الرحيم باب التهجد بالليل وقوله عز وجل إذا كنت تجلب نائما استجاع الصم بلا استغفر لا برعت اختتام وانت تسملي لو أغاس حالة ختم شي زورتا نوم تنسي شي زور حالة ختم شي نبرات اختتام كتاب التهجد تهجد ستوي لكي بخطا وجود خوب بخطا ويقول وجود التهجد के सल्ब الوجود थे तर्क الوجود थे विखबा ब्रेक ना तेरोतम नौम तवे वजूद से तवे नौम ता तहज्जुद से तवे तर्क الوجود
خوب بپرید نوم بپریده یعنی عبادت کو کی لازمی معنی ده ورپسې اشاره وقوله عز وجل ومن الليل شافعي سے کوئی پر رسول الله مبارک پر کی تهجد مفروض یاد نہیں کرنا دو ورپسې ومن الليل فتهجد به نافلة لك وبه قال حدثنا علي بن الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا سليمان بن مسلم عن داوود سمع ابن عباس رضي الله تعالى عنهم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مشير لكلي ها إذا قام من الليل تهجد قال اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض من فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض من فيهن ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض من فيهن ولك الحمد أنت الحق وأنت حق والعقاب حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق وسعد حق اللهم لك أسلمت بك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك حاكمت وإليك حاكمت واغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أنت أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت ولا إله غيرك قال سفيان قال عبد الكريم أبو أمية ولا حول ولا قوة إلا بالله قال سفيان قال سليمان بن أبي مسلم سمعه من داوود بن عباس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وقد قيام الليل وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال فنما هذا كثرة الصواب سرد قال وحدثني محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال فنما من الزهري عن سعيد بن النبي رضي الله تعالى عنه قال كان رجل في حياة النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى رؤيا قصها على رسول الله صلى الله عليه وسلم فتمنيت أن أرى رؤيا فأقصها على رسول الله صلى الله عليه وسلم وكنت غلاما شابا وكنت انام في المسجد على رسول الله صلى الله عليه وسلم فرأيت في النوم كأن ملكين أخذاني فتابا بي إلى النار فإذا هي مطوية كطير في روايتها وإذا لها كمان وإذا فيها أناس قال عرفتهم فجاءت وقول أعوذ بالله من النار قال فلقينا ملك آخر فقال لم ترى فقتلتها قال حسد فقصتها حطت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال يا رجل عبد الله رضي الله عنه لو كان يسلم من الليل وكان بعض الأيام من الليل إلى قليلا باب طول السجود في قيام الليل وبه قال حدثنا ابو اليمان قال فانا شعيب بن الزهري اخبرني عروه عن عائشه ان عائشه رضي الله تعالى عنها عنهم اخبرته ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي 11 ركعه كانت تلك الصلاه يسجد سجد بذلك قبل ما يقرا احدكم 50 ايه قبل ان يرفع نفسه ويركع ركعتين قبل صلاه الفجر ثم يستجيب على شقه الايمن حتى ياتيه المنادي الصلاه باب ترك القيام المريض وبه قال حدثنا ابن نعيم قال حدثنا سفيان الاسودي قال سمعت جندبا يقول اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم فلم يقم ليله او ليلتين قال وحدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان الاسودي بن قيس عن جندب بن عبد الرحمن قال اختص جبريل عليه الصلاه والسلام النبي صلى الله عليه وسلم فقال ثمة من قريش ابطا عليه شيطان فنزل والضحى فنزلت والضحى والليل اذا سجى ما وتعذب وما قرا باب تحديد باب تحديد النبي صلى الله عليه وسلم قيام الليل ونوافل الليل وتنقض شبيه ولا غير للصلاة لإيقاظهم استوى لا تبديل وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا معمر بن الزهري عن هند بنت الحارث عن ام سلمة رضي الله تعالى عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم استيقظ ليلة فقال سبحان الله ما أنزل ليس من الفتن قال أنزل من الخزائن يقي صاحب الحجرات يا رب كاسد في الدنيا عائد في الآخرة وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال أخبرني علي بن الحسين أن حسين بن علي رضي الله عنه أخبرنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم تركه وفاطمة بنت ليلة فقال لا تصليان فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا شاء فانصرف فراغ الذين قلت ولم يرجع الي شيء ثم سمعته وهو مؤذن يضرب فخذه ويقول كان الانسان اكثر شيء جدل ستوي اغامرا بالباطل اكثر جدل كي جگرماري سمطر ستاج خبر پټینګ چې ارواح خپل بلاس کړي واسباب مستانس کړي نو وخت دی کې روډه کا مخه نو خپل ورا پاسه او په پني مخه کې راځي شوي دا مو چې اخرت په دې کې بیا برابر شو بس واسه په مسکا ورپسې اشاره وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عمله يحب ان يعمل به خشية ان يعمل به الناس فيفرز عليهم وما سبح رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي عليه السلام له العمل خوضه به او خوف به وجه به عمل ولي به خوضه خشية ان يعمل به الناس مدخل مقاصد الفرض جمع وقع الصحابة راشي وبيه بريخوض الجاسر الصحابة وقضى أو الله
ألا في فرد نسوي مثال وما صبح من سبحة الضحى سبحة وتذكروا إذا التسبيحات المجتمعين ولا تدخل كريم ذكر وإني لو صبح ولا ذكر يقول ما تكي وما فيش بين سجلت ولا ودينا سمعني بيجي أنا بإخوان عملوا لي صوت وبلدي واجب خبر معلوماتكم لا سيقال هذا پیغمبر مبارک یو عمل نه دی کړی هذا بالفعل او هذا کې په دې اطلاق بدعت نه کی دا رسول الله مبارک د دوحه د دې په علم کې نور کړی دی په عائشه په علم کې د دوحه مند نه کړی او دې کوم مع عدم فعل پیغمبر نه کړی او حسد ولشتا د نفس ترغیبات په ور کړی نو اطلاق بدعت تاسو پیږئ یمنه کړي نو بیا پکې ګناه ده وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن شهاب عن عروه بن زبير عن عائشه ام المؤمنين رضي الله تعالى عنها ان رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى في المسجد فصلى بصلاه ناس ثم صلى من القابله فكثر الناس ثم اجتمعوا من ليله التاسع الرابع فلم يخرج اليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم سرورة ما خلق ذلك كل ما كتاب فلما أصبح قال رأيت الذي صنعتم ما صنعتم ولم يمنعني من خروجي إليكم إلا أني خشيت يفرض عليكم وذلك حين مضى فأوقي بالنبي صلى الله عليه وسلم حين تيم قال حتى تيم قدمه وقالت عائشة إن بدأت انشقت به قال حدثنا ابن نعيم قال حدثنا ابي سعد زياد قال سمعت المغيرة رضي الله عنه يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يقوم يصلي حتى تلم قدمه او ساقه فيقال له فيقول فلا اكون من سكرها قد غفرنا لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر إذا تقرأ ذات التكليف ولورك يا فلا أكون عبدا شكورا إلا أن الإنسان قد أخذت نعمة قدر وليونك باب النام عند السهر وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو بن دينار رسول الله مبارك التهجد مختلف على كذا وقت كريني صاحب وقت موضوع او كذا صاحب وقت أن عمرو بن عوف أخبره أن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحب الصيام إلى الله صلاة داود وحب الصيام إلى الله صيام داود وكان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام ثلثه ويصوم يوما ويفطر يوما وبه قال حدثنا عبد الله أخبرني أبي عن شعبة عن عائشة قال سمعت أبي قال سمعت مسروقا قال سمعت عائشة رضي الله تعالى عنها عنهم أي العمل كان أحب إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال الدائما قلت متى كان يقوم قال يقوم إذا سمع الصالحة تقبلوا بمضايقنا ولا خامخابة بضمان ده مصطحب وبدعة ندي مطلوب دينا وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا ابو الاوس عن الاشعث قال اذا سمع الصالح قام فصلى وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابراهيم بن صالح قال ذكر ابي عن ابي سلمة رضي الله عنه عائشة قال الله سحر عندي الى نائمة عن النبي صلى الله عليه وسلم ومن تسحر فلم ينام حتى صلى الصبح قبل كتاب